العفو والحب انت يا لالا مولاتي صورتك في القلب وزينك واتي شكون هي لاله البنات انا زينو تبات انا لاله البنات انا زينو تبات اكيد نور الحياه هي المغربيه اكيد نور الحياه هي المغربيه أه معكم الفنان زيهي باشا أه فنان مغربي كنغني الراي أه عندي دوز البوم اول البوم كان في 2006 والدوزيام البوم كان في 2018 البوم الاول كان عباره عن تسع اغاني أه ديال الراي وما كانش فيهم فيديو كليب والالبوم الثاني كان سميتو غادي مسافر عملت ليه ربعه تاع لي فيديو كليب والحمد لله في شي اغاني اللي تعرفوا شويه بالنسبه للالبوم الاول والالبوم الثاني تعاملت يعني بعض الاغاني تعاملت معهم مع الموزع الموسيقي عزيز الشيبوبي من غير اغنيه واحدة اللي عملتها مع السي طارق الوارتي موزع موسيقي وهي كانت الاغنيه غادي مسافر كانت من كلمات والالحان ديالي انا والوالده وعندي تاني اغنيه اخرى فيها مغربيه اللي كنت شاركت بها باش فزت باللقب ديال مهرجان مصر الدولي صراحه البدايه ديالي انا راه كانت بسبب الوالده لان الوالده عندي مولوعه بالموسيقى سيرتو لو غاي والحمد لله حتى انا كما كنقولوا بلاتني بالراي وحتى وليت حتى انا كنغني ولا عزيز علي نغني مني كانت عندي تقريبا شي 14 عام والحمد الحمد لله الاغنيه اللي كنت شاركت بها في مصر هي اغنيه مغربيه اسمها العنوان ديالها مغربيه كنت صيفطها يعني سحب المهرجان وعرضوها على لجنه التحكيم ديال المهرجان ويعني كانوا اغاني كثار وحنا تختارينا 16 واحد من الدول العربيه كاين الجزائر تونس لبنان فلسطين مصر وتقبلت هذه الأغنية حتى هي باش نشارك بها ومشيت شاركت بها في المهرجان ديال مصر الدولي لموسيقى الفرانكو الاحساس ديالي الصراحة كان احساس زوين وانا اختلفت هذه الاغنيه هذه لانني بغيت نشرف بلادي المغرب لانني هذه الاغنيه مغربيه مغنيه على المراه المغربيه وبغيت نعرف على المراه المغربيه خارج ارض الوطن والحمد لله الاغنيه ديالي خدات اللقب ديال هذا المهرجان انا كنغني نورمالمون انا حيت كنسكن كنسكن في هولندا كان المهم دابا وليت ما بين المغرب وهولندا يعني كنغني في مهرجانات في حفلات والحمد لله كاين ولا عندي الجمهور الحمد لله ولاو كان الناس كيجيو كتفرجوا فيا الحمد لله والطموح ديالي الصراحه هو اي فنان يعني اي فنان الطموح ديالو هي يكون الشهره اول حاجه و... والطموح ديالي ان شاء الله غادي نكمل في هذا الميدان هذا لانني انا الصراحه الحلم ديالي ملي كنت صغير باش نكون مغني معروف ومشهور مغربيه والزين باين في عينيك هو زينة اللي شافك كي يموت عليك مغربية هو الزين بين في عينك والله زينة اللي شافك كي يموت عليك شكون هي لالة البنات أنا زينو تبات أنا